السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما تعودنا نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، عليه أفضل الصلاة والسلام على رسول الله. صاحبة الحكاية المهندسة عملت ايه مع السباك؟ كارثة حقيقية حصلت، بس الفيديو شيق جدا، اسمعوه للآخر. بس فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس واختيار الكل عشان يوصل لكم مننا كل فيديو جديد ينزل لكم بيه إشعار عشان تسمعوه معانا إن شاء الله تعالى. صاحبة الحكاية المهندسة والسباك، قصة حقيقية حدثت بالفعل. بتقول ايه؟ انا في رابعة كلية هندسة، قاعدة في سكن عشان يكون قريب من الجامعة. يعني انا من مدينة والتنسيق جابني في مدينة تانية، فخدت سكن انا وبنتين زمايلي عشان نكون قريبين للجامعة ونستفيد ان احنا ما نتبهدلش في المواصلات. المهم بتقول انا في يوم لقيت السباكة عندي مش مظبوطة خالص، الدنيا كلها بايظة في المطبخ وفي الحمام. فاتصلت بصاحب العمارة وقلت له انا عايزة سباك كويس يجي يشوف لي الشقة حرفيا المطبخ بايظ والحمام بايظ وممكن الشقة كلها تتغرق مية وكده، ومش عارفة اعمل لها حل. حاولنا نسلكها ما احناش عارفين، فانا محتاجين سباك ضروري. المهم قال لها خلاص مفيش مشكله، انا معايا رقم واد شباب كده سباك كويس قوي ومحترم، وهيجي يعمل لكم السباكه ويظبطها لكم ان شاء الله، بس الحساب كله هيبقى عليكم انتوا اللي مبوظينها. قلت له خلاص مفيش مشكله، بس الله يخليك شوف لنا سباك بفارغ الصبر بسرعه عشان الدنيا عندنا خربانه. كان اليوم ده يوم جمعه. المهم جه السباك خبط على الباب، انا فتحت الباب لقيت ولد بسم الله ما شاء الله، العين من جماله تتحرك تبص فيها. يعني انا عمري ما شفت جمال خارق، بسم الله ما شاء الله. واد شاب طول بجسم كده، عينيه ملونه، شعره بسم الله ما شاء الله، يعني اجمل من الاتراك. انا ساعه ما بصيت له كده شد انتباهي جماله، ولقيت نفسي مش عارفه اعمل ايه، متردده هو انت سباك ولا ايه القمر ده كله يبقى سباك ازاي؟ يعني هي الدنيا خلاص تتقلب حالها ولا اتبدلت؟ انا كبنت او كطالبه جامعيه ماليش في المعاكسات وماليش في الشباب، ولا انا جريئه ولا انا عيني فارغه ولا اي حاجه، بس انا غصب عني العين بتحب كل جميل. المهم لقيته بيقول لي ايوه يا فندم، محتاجه تعملي ايه في المطبخ؟ ايه المشكله عندك؟ ما عرفتش ارد ولا كلمه. قال لي في ايه يا فندم؟ ايه المشكله وايه اللي عندك في السباكه؟ يعني المشكله في الحمام ولا في المطبخ ولا فين بالظبط؟ وبقيت ابص كده وزي العبيطه مش عارفه اتكلم، قلت له مش عارفه. قعد يضحك كده وقال لي ازاي يا فندم ما انتش عارفه؟ هي المشكله عندك ولا انا جيت الشقه بالغلط؟ قلت له المشكله عندي في المطبخ والحمام. البلاعه عندي في المطبخ مكتومه مش بتصرف الميه ومغرقه المطبخ، ونفس المشكله عندي في الحمام، لان اللي عندي المشكله الرئيسيه ان الحمام هو اللي بيصرف من المطبخ. يعني الكتمه في الحمام كتمه عليا، المطبخ مش عارف يصرف على الحمام، فمشكله كبيره. تعالى شوف تعالى. وقعدت خدته على المطبخ وريته الكتمه كده ووريته الحمام ومش عارف ايه، بقيت عماله ألجلج في الكلام كده ومش عارفه اتكلم ولا كلمه. المهم قال لي انا ملاحظ يا فندم ان انت متوتره قوي مش عارفه تتكلمي ولا كلمه، في حد معاكي في البيت في الشقه يعني؟ قلت له لا، احنا 3 طلبه كده في الجامعه هنا في كليه هندسه، في 3 هندسه، وهم عندهم دلوقتي محاضرات وانا الوحيده اللي موجوده في السكن. ليه بتسال؟ قال لي عشان الاقي حد عاقل اعرف اتكلم معاه، انا مش عارفه اخد منك ولا كلمه، انت عارفه تتكلمي؟ انت فاهمه انت بتتكلمي في ايه؟ انا عايزه انتهي يا فندم، انا عندي شغل تاني. قلت له طيب انت اكشف بقى، شوف المشكله عندك في ايه وانا موجوده اهوت وعشان احاسبك. المهم دخل المطبخ لقى فيه كتمه كبيره، طلع طبعا يعني الاجهزه بتاعته والحاجات بتاعته المعدات بتاعته كده، ودخل الحمام سلكه. المهم الموضوع ما تعداش يعني 10 دقايق بالظبط. قال المشكله الحمد لله بسيطه وما تستاهلش، يعني انتوا لو كنتوا جدعين كنت سلكتوها بس بخرطوم كده من الحمام، لان الكتمه جايه في الفتحه بتاعه البلاعه اللي بتصرف على العمومي. هي بس حاجه بسيطه زي ما يكون منديل او ورقه او اي حاجه، انتوا بس لو كنت جبتوا خرطوم بس ودخلتوها في نفس الفتحه دي كان خلاص صرفت. الحمام كان صرف وكان المطبخ كله صرف، الموضوع ما خدش مني دقايق. طب حسابك كام؟ قال لي اعتبريه واصل. قلت له لا والله. تاخد كام؟ المهم قال لي اللي تجيبيه. قمت انا مطلعه له 100 جنيه. قال لا ده كتير، خد 50 جنيه ومشى. المهم لقيت نفسي مخنوقه كده ومش عارفه الولد ده عايزه اشوفه تاني غصب عني، بقيت افكر ازاي اجيبه بحيله تاني. قمت رايحه كاتمه البلاعه.
فبيحكي الحكايه، انا قعدت اضحك ضحك سبحان الله يعني. قمت اقول انا قمت رايحه على الحمام وقعدت انا عرفت بقى الفكره بقى، قعدت حش ورق ومناديل كتير. المهم ايه، تاني يوم اتصلت عليه قلت له ايه، انت ما عملتش حاجه في البلاعه، البلاعه اتكتمت تاني. قال لي ازاي يعني يا فندم، ده انا مخليها صرفت كلها والميه كلها جرت في الصرف العمومي، هو انت مش شايفه بعينيكي؟ قلت له والله اتكتمت تاني، هي مكتومه دلوقتي حاليا وعايزاك تيجي تشوفها قبل ما اروح ايه الجامعه، انا قدامي كده ساعتين 3 كده واروح الجامعه. قال لي طب خلاص يا فندم ايه، انا عندي شغل ممكن ناجلها لبكره. قلت له ناجلها لبكره ازاي، ده الشقه هتغرق كده، ده احنا كده مش هنعرف نعمل حاجه في الحوض ولا نخش الحمام ولا اي حاجه. قال لي خلاص يا فندم ايه، هتصل على الزبون اللي انا رايح له واجل معاه واجيلك ان شاء الله. وفعلا جه، دخل على الحمام الرئيسي تاني، قعد يبص يحط كده اجهزه كده عشان يعمل البلاعه. قال لي الكتمه دي ما كانتش موجوده امبارح يا فندم، انتوا بتكتموها بايه؟ المهم قعد يحاول ان هو ينضفها، طلع بقى ورق ومناديل فاين ومش عارف ايه. قال لي الكتمه دي النهارده حد لعب في البلاعه وحشاها حاجات دي، الحاجه دي ما كانش موجوده امبارح وكان الموضوع بسيط، انتوا حد بيرمي ورق كده ومناديل في قلب البلاعه كده، انتوا مش صغيرين يعني. المره الجايه لو كتمت قوي ممكن هضطر ان انا اكسر في البلاط عشان خاطر اسلك من الماسوره العموميه، الموضوع مش سهل. قلت له بجد؟ قال لي اه بجد، انت بتتكلمي في ايه؟ ما تحاولوش ان انتوا تستهتروا بالموضوع، غطى البلاعه دي حطوا الصفايه على طول وما تحاولوش توقعوا فيها حاجه، المجاري دي لو كتمت عندكم صاحب العماره ده هيدفعكم كسر وبلاط وكلام من ده، ممكن يخش لكم في 15 20 الف، انتوا بتتكلموا في ايه؟ قلت في نفسي يا لهوي، انا هقعد بقى اكتم فيها والاخر اجيب خراب علينا وعلى البنات، ده احنا بندور نجيب القرش ازاي، ده احنا طالع عين اهالينا، طب اعمل ايه انا عايزه اشوفه. المهم اتكلمت معاه قلت له خلاص عامه انت معاك تعليم ايه؟ قام قال لي تعليم ايه في ايه يعني؟ قلت له معاك مؤهل ايه؟ قال لي انا في 5 جامعه. قلت له 5 جامعه ازاي يعني؟ قال لي انا في 5 كليه علاج طبيعي، انا في علاج طبيعي 5 في سنه 5. قلت له سباكوا في علاج طبيعي؟ قلت له قام قال لي هو المهنه والشغل عيب يا فندم؟ انا مش عشان ان انا بشتغل سباك ان انا يعني صايع وقاعد في الشارع، انا فعلا في كليه علاج طبيعي والحمد لله بجيب درجات جيد جدا وبجيب امتيازات في بعض المواد، يعني انا الحمد لله مش قاعد في الشارع وانا خايب وكده يعني. قلت له امال انت بتشتغل سباك ليه؟ قال لي انا والدي متوفي وانا عندي جوز بنات كبار، واحده متجوزه والتانيه بتدرس برضه في كليه صيدله في سنه تانية، ووالدتي موظفه، فما لقيتش احسن من شغله مكسبه تجيب مصاريفي وتجيب مصاريف ماما وساعدها كمان اختي في الدراسه بتاعتها. يعني لقيت الشغله دي مربحه جدا، منها مهنه ومنها كسيبه، وفي نفس الوقت بدل ما استنى والدتي تصرف عليا انا اصرف على نفسي واكون راجل قد مسؤوليه نفسي، وانا اللي اساعد مش انا اللي اخد. قلت له والله انت انسان محترم جدا، الله يعينك يا رب. طب انت بتشتغل بقالك قد ايه؟ قال لي انا بشتغل في المهنه ديت من وانا في اولى ثانوي، كنت بطلع مع سباك، كنت بشتغل معاه صبي كده يعني، عامل معاه، علمني المهنه باحترافيا. واللي انت ما تعرفش كمان ان انا بركب سيراميك وليا في الديكورات وليا في الدهاره والدهان والحاجات دي، يعني انا واخد مهنه كامله وكهرباء في نفس الوقت. على الاقل حتى ان انا كسيب وبدخل دخل احسن من قعدتي في البيت، والحمد لله انا ماليش الا اخوات بناتي، يعني برضه لما اخلص مش هدخل الجيش، ممكن اشتغل مع دكتور او اشتغل في الحكومه، يعني الحمد لله ان شاء الله هطور من حالي. فالشغل مش عيب يا فندم، الشغل شرف ان انا اشتغل، اما اشتغل سباك او اشتغل كهربائي او بتاع نقاشه او كده، مش احسن ما اقعد في الشارع او ان انا اخد كليه وانام في السرير واستنى والدتي تصرف عليا؟ الوقت ده احترمته جدا وقلت له والله انا معجبه بيك من يوم ما شفتك، انت انسان فعلا محترم جدا ولبق وانسان مكافح، ربنا يوفقك يا رب في حياتك. قال لي وانا بحترم ذوقك فيا وشكرا لحضرتك، وحافظه على البلاعات تاني لان انا يعني حرام ان انت تدفعي فلوس في الفاضي. المهم قلت له حسابك كام؟ قال لي لا والله ما انا واخد حسابي. قلت له لا والله لازم تاخد. قال لي والله خلاص المره دي خلاها عليا، وقال لي ايه المره الجايه مش عايز بقى خسائر في الموضوع ده، لان هيبقى الخسائر والكوارث هتبقى كبيره جدا وبعد كده مش هتقدروا على مصاريفها، وانتوا طلبه غلابه يعني، اهاليكم اللي بيشيلوا مسؤوليتكم كتر خيرهم انهم مأجرين لكم شقه زي كده بيدفعوا فلوس غير مصاريفكم في الجامعه غير اكلكم وشربكم، راعوا ربنا في اهاليكم شويه. لقيته بينصحني كمان. في المهم روح من هنا ومشى، وانا قعدت افكر كل يوم اقول اتصل عليه، فانا محروجه اتصل عليه اقول له ايه. المهم فين وفين قعدت يومين كده قلت والله لازم اتصل عليه. المهم قلت له انت عامل ايه واخبارك ايه؟ قال لي تمام،
في مشكله في البلاعه. قلت له انا لازم اتصل عليك عشان خاطر اكلمك عن البلاعه. لا والله الحمد لله، انا بس ايه حبيت اطمن عليك. قال لي والله ما تحرمش منك، كل ذوق يا فندم. قلت له ايه يا فندم دي؟ قال لي يا يارا، انا اسمي يارا، وكمان انا في يعني في كليه زيك، يعني طالبه جامعيه زيك، اعتبرنا اصدقاء، اعتبرنا اخوات كده. قال لي وانا ليا الشرف ان انا يكون ليا اخت زيك. قلت له اخت؟ خلينا اصدقاء. المهم كلمه في كلمه، قعدت يومين برضه اتصل عليه، قعدت اتصل عليه كل شويه، انا اللي اتصل عليه بحجه ان انا اطمن عليه. المكالمه ما كانتش بتطول اكتر من 5 دقايق. هو بصراحه كان انسان محترم جدا وبيختصر في المكالمه، ما كانش بالنوع اللي بيطول في الكلام. يعني كان دايما بيقفل على نفسه كده، مش من النوع اللي بيحب يلاغي بنات، حاطط مصلحته التعليم والشغل اهم من معرفة العلاقات. يعني حسيت ان هو جد جدا. المهم في يوم بكلمه كده، قال لي معلش انا والله مشغول مش عارفه اكلمك. قلت له يعني انت مش عايز تسمع صوتي؟ قال لي اسمع صوتك؟ لا والله ليا الشرف يا فندم. قلت له برضه هتقول لي يا فندم؟ قول لي يا يارا عادي كده. انا مش عارفه انت لخبطت لي حياتي من يوم ما جات لنا اول مره، وانا مش عارفه بفكر كتير فيك وكده. انا عايزه اقول لك على حاجه. قال لي اتفضلي. قلت له انا والله لا بتاعت ملغيه ولا بتاعت شباب ولا بتاعت كلام ولا بتاعت الكلام ده كله. انا كل اللي انا عايزه اقوله لك ان انا من يوم ما شفتك وانا مرتاحه لك، وبصراحه ببقى حابه ان انا اكلمك واسمع صوتك. قال لي خلاص اعتبرني اخوك، لو احتجت اي شيء كلميني. قلت له لا انا مش عايزاك اخويا، انا عايزاك على الاقل تكون صديق. ربنا يجعل بينا وبين بعض الوفق والقبول. استغرب من كلمتي، قال لي عامه انا سعيد بمكالمتك وكده. قلت له بس انا نفسي في يوم من الايام تغلط الغلطه دي وانت اللي تكلمني وتطمن عليا، واكون انا اللي وحشاك ان انت تسمع صوتها. قام قايل لي ربنا يسهل ان شاء الله. وقفلت معاه. قعدت يوم قلت يا بنت ما تتكلميش، تاني يوم قلت ما تتكلميش، اتقالي كده اما اشوف هو هيحن ويكلمك ولا لا. المهم قعدت يوم ما اتكلمش، تاني يوم ما اتكلمش، تالت يوم ما اتكلمش. انا عايزه اتكلم بس انا برضو عايزه اعز كرامتي واتقل كده ان هو اللي يحاول يكلمني. انا عايزه برضو يعني يحس بيا. ما اكدبش عليكم والله ما بنامش الا لما افكر فيه. على قد ما انا بذاكر واجتهد برضو عشان خاطر اهلي طبعا واثقين فيا وعاطيني المسؤوليه وعاطيني الثقه العمياء ان انا ابقى حاجه، وكتر خيرهم ان هم عاطيني الثقه ان انا ابعد في مدينه غير المدينه اللي احنا عايشين فيها عشان الجامعه بتاعتي، فمش لازم ان انا استغلها. بس في نفس الوقت الحب قدر مش بايدي. انا فعلا حبيته غصب عني ومبقتش عارفه ازاي ان انا ابعد عنه. انا بقول يا ريتني ما كنت اتصلت عليه ولا كان جه يعمل البلاعه. انا كنت الاول عاقله وكنت يعني ما فكرش في حد، كنت تقيله جدا، عمر ما في ولد جذبني او لفت نظري. انا بقيت اقول لي يعني يخرب بيت القدر ان انا البلاعه لما كتمت اتصلت عليه، يا ريته ما جه ولا يا ريت كان جه حد تاني غيره. بقيت اعيط من كتر ما هو سابني يوم واثنين وثلاثه واربعه، دخلنا في اسبوع. الشخص ده حرفيا ما سالش فيا ولا عبرني. لقيت نفسي ساعتها انا انسانه، حسيت في نفسي ان انا انسانه بدون كرامه، انا اللي بفرض نفسي عليه. قلت يا بنتي يا يارا انسي الموضوع ده وكبري دماغك وفوق من مذاكرتك. مره في مره هتتعودي ان انت تبعدي عنه، في مره هتنسيه ان شاء الله. يعني اللي خلقه ما خلقش غيره. يلا الحمد لله على كده، وفوق يا بنتي لمذاكرتك. وفعلا في اليوم ده قررت ان انا ما اكلموش تاني، وقلت لنفسي خلاص انساه وخلاص اشتغل على مذاكرتي وافوق لدراستي واروح جامعتي وارجع زي ما كنت وافوق من الوهم اللي انا عايشاه ده. مر الاسبوع خلاص والحمد لله، بدات ان انا يعني اجي على نفسي كده واضغط على قلبي واذاكر وبتاع. فوجئت لقيته بيرن عليا حوالي الساعه 11 بالليل. لقيته بيقول لي اخبارك ايه، عامله ايه، انت بقالك اسبوع ما سالتش عليا. قلت اسال انا عامله ايه في دراستك، عامله ايه في جامعتك، اخبارك ايه في المذاكره، جدعانه وشد حيلك. انا فرحت جدا جدا ولقيت قلبي بيرفرف كده من الفرحه، ولقيت نفسي يعني اخيرا اتكلمت. ساعتها حسيت بالاهتمام. ساعتها صح في حاجات كتير كنت بحاول اموتها. قلت له اخيرا سمعتني صوتك. انا كنت لغايه امبارح بقول لو ما انت ما كلمتنيش انا كنت مش هكلمك تاني، وكنت هقفل على نفسي خالص وادوس على قلبي وابعد عشان خاطر ما اكونش فرض نفسي عليك ونكون ان انا يعني ما عنديش كرامه. حسيتها في نفسي قوي لما انت ما عبرتنيش اسبوع. قال لي يا كل الكلام ده ليه كده، الكلام ده كله مش مستاهل. انت اصلا عارفه ان انا يعني بسترزق وبشتغل وعليا ضغوط وعندي دراسه. يعني الوقت اللي بلاقيه فاضي فيه خلاص بمسك دراستي، اذاكر، اشوف محاضرات، اشوف جامعتي. ما انا برضو يعني ملهي في كل حاجه، او ان انا
متدمر من كله. يعني قدامي شغل بياخد وقت، وعندي دراسة لازم اديها حقها، وعندي بيت اهلي ومسؤوليتهم، طلباتهم الخارجية انا اللي بجيبها، مش بطلع امي تجيب حاجة. اختي الصغيرة بتعتمد عليا حتى في طلباتها الخاصة، انا اللي شايل مسؤولية البيت، شايل شغل جامعة دراسة. يعني اجيب كل ده وقت منين عشان حتى اعذريني ان انا لو ما لقيتش وقت ان انا اكلمك؟ قلت له والله عذراك ومقدرة، بس وحشني صوتك. ساعة ما سمع كلمة وحشني صوتك قال لي انا عايز اسألك سؤال يا يارا وتكلميني بصراحة، انا ايه بالنسبة لك، او انت بتحبي تكلميني ليه؟ قلت له والله ما انش عارفه، انا السؤال ده سالت لنفسي كتير، انا عمري ما عجبني حد، انا عمري ما كلمت ولد، انا عمري ما اختلطت مع شباب، انا حتى زمايلي في الجامعه عامله بيني وبينهم حدود، ما بخليش حد يكلمني. انا والله صدقني محترمه جدا، وبنت ناس طيبين قوي، وبنت ناس محترمين، احنا من عيله محافظه قوي قوي قوي، ما عندناش حته ان بنت تكلم ولد، ما فيش صداقه بين ولد وبنت، احنا يعني عيله متحفظه. بس والله انا مش عارفه انت لفتت نظري ازاي من اول يوم جيت فيه. اقول لك على حاجه، قال لي قولي. قلت له والله العظيم ان تاني يوم لما جيت لي انا اللي كتمت البلاعه، وكنت عايزاك تيجي بفروغ الصبر ان انت عشان اشوفك. قال لي والله كنت عارف ان انت اللي كتماها، لانها محطوطه حشر كده بالايد، الموضوع مش يعني انا سباك واستاذ في الحاجات دي، يعني عارف، عندي خبره بالحاجه اللي بتيجي مقصوده. طب ما انا عارف وحاسس بيكي. قلت له طب ونهايه الكلام ده كله ايه؟ قال نهاية الكلام ده ان انا في 5 كلية، ولسه قدامي كمان السنة اللي 6 امتياز، وانت عارفة ان انا عندي مسؤوليات كتيرة، فمش هقدر اوعدك ان انا اقدر اكمل معاكي، وفي نفس الوقت ما اقدرش ان انا يعني احكم على ظروفي. انا دلوقتي كل حاجة مطلوبة من ايدي، فمش متوفر عليا ان انا افكر حتى في ارتباط او خطوبة او جواز او كلام من ده. منين؟ قلت له طب فكر في الموضوع على الاقل، حتى يعني لو في نصيب ولا حاجة اصبر السنة دي لما تخلص اللي هي 5 والامتياز، يمكن ربنا يشاء القدر ان يبقى الامور معاك كويسة وتيجي. حتى لو هتخطبني، حتى بدبلة وخاتم، مش ضروري ان انت تجيب شبكة ومهر، انا ممكن احكي لاهلي عن ظروفك واقف جنبك واطولك، يعني اصبر عليك لما انت تكون نفسك وتبقى حاجة كويسة. قال لي والله انا عن نفسي ما عنديش اي مشكلة، تبسيبها للظروف. المهم فضلنا على حال ده من بعد المكالمة دي، كل يوم نكلم بعض، كل يوم نكلم بعض. كان هو في الوقت ده لسه قدامه شهر ويمتحن امتحانات اخر السنة، وانا نفس الوقت. قلت له بقول لك ايه؟ قال لي، قلت له ايه رايك يا احمد ان احنا نسيب نبعد عن بعض شويه بتاع الشهر ده، يعني نراجع امتحاناتنا ومذاكرتنا وكده، احنا داخلين على امتحانات وعايزين نجيب تقديرات حلوه، وانا مش عايزه اكون سبب في فشلك. قال لي والله انا كنت اقول الكلام ده وكنت محروج، لا عاوز تقول ان انت عايز تبعد ومش عايز تكلمني، وانا عارف دماغك الصغيره. فعلا قعدنا فتره الشهر اللي هي كانت قبل الامتحانات ما نكلمش بعض كتير، بس انا كنت ساعات اكلمه من كل 10 ايام كده مره ولا حاجه، انت عامل ايه في المذاكره، شد حيلك يا بطل، وهو برضو انت جدعاني، عايزك تبقى حاجه كويسه، يعني مكالمات حماسيه كده. وفعلا الشهر ده قعدنا نذاكر، الحمد لله نجحنا انا نجحت خلاص الحمد لله في رابعه هندسه، انا كنت في سنه رابعه، والحمد لله جبت تقدير عالي، وهو في نفس الوقت نجح في علاج طبيعي في سنه 5 وجايب تقديرات كويسه الحمد لله. جينا في 6 بقى ما شاء الله، انا خلاص انا داخله 5 هندسه يعتبر السنه النهائيه، وهو كان خلاص في السنه النهائيه بتاعت 6 علاج طبيعي. فضلنا في الوقت ده نكلم بعض كل يوم، يعني تقريبا كل يوم كنا بنكلم بعض، الوقت اللي يبقى فاضي فيه واللي انا فاضيه فيه بنتكلم بالساعتين 3 لغايه ما خلصنا الدراسه. بعد ما خلصنا الدراسه قلت له يا احمد لازم تيجي تاخد خطوه وتيجي تتقدم لاهلي، انا خلاص هسيب المدينه اللي انا فيها وخلاص هسيب السكن، ما عادش ليا يعني عاوزه ان انا اقعد في البلد ديت، هقول لاهلي ايه وانا خلاص ما عادش عارفه اكلمك او اشوفك، لان اهلي صعبين جدا. ايه نهايتنا في الموضوع ده؟ قال لي خلاص ان شاء الله اديلي يعني فرصه بس 6 شهور اجمع بس الثمن دبله والخاتم واجي عشان اقدر اتقدم لك. انا والله العظيم نفسي ارتبط بيك النهارده قبل بكره. قلت له بجد يا احمد؟ قال لي والله العظيم. طب انا لو حابب اكلمك ازاي؟ قلت له لما الاقي فرصه هكلمك. المهم فعلا روحت خلاص مدينتنا، وخلاص خلصت جامعتي وخدت خلاص الاوراق بتاعتي الحمد لله، سحبتها بيان النجاح والكلام ده، والحمد لله خلصت ايه يعني الدنيا معايا بقت تمام وخلاص، واتخرجت من كليه الهندسه. ورحت دورت كمان على شركات كده عشان اشتغل فيها مهندسه تبع المقاولات وكده، والحمد لله الحمد لله لقيت فعلا شغل في شركه مقاولات عندنا في المدينه، كانوا محتاجين مهندسه معماريه، والحمد لله انا فعلا قدمت وقبلوني الحمد لله من اول مقابله. الحمد لله اشتغلت من هنا، وبعدين بقيت لما الاقي نفسي فاضيه اكلم احمد على طول، وبرده كان يقول لي انا مش هكلمك الا لما تكون انت فاضيه، انت اللي تكلميني عشان ما سببلكيش احراج مع اهلك او في شغلك. وهو برده الحمد لله خلص العلاج الطبيعي، اشتغل مع دكتور وكان برده في نفس المهنه.
كلمت بقى، قال لي طب معلش بقى يا يارا حاولي تكلمي اهلك وتلمحي لهم عشان لما اجيلك اشوف جوهم ايه. المهم كلمت بابا وكلمت ماما، الحمد لله احنا من عيله مبسوطه، يعني مش هقول لكم ان احنا اغنياء بس الحمد لله مستورين، عندنا ارض، عندنا يعني خير شويه، يعني الحمد لله مستورين. كلمت ماما وحكيت لها، قالت لي يا بنتي سباك. قلت لها يا ماما ده دكتور علاج طبيعي يا ماما، واخد 6 سنين كليه طب يعني الحمد لله، وشغال دلوقتي مع دكتور على ما يجيله التعيين والتكليف وكده، وبعد كده ربنا ان شاء الله في المستقبل ممكن يبقى عنده عياده خاصه بيه وعنده يعني اجهزه. ما تستهتريش بيه، مش احسن ما يكون معاه كليه بس صايع مش بيشتغل. امي قالت لي انت تعرفيه منين؟ حكيت لها القصه ما فيها، قالت لي خلاص هكلم بابا. وكلمت فعلا بابا وحاولت تقنعه. قال لها يا بنتي مهنه السباك دي مش حلوه مش عارف ايه. قلت له يا بابا هي مهنه مؤقته، وبعد كده لما يشتغل بالتكليف الحكومي هيشتغل طبعا دكتور اخصائي علاج طبيعي. هو دلوقتي شغال مع دكتور مشهور جدا جدا في المدينه اللي احنا كنا فيها، والمهنه دي كانت مؤقته، يعني مش احسن مكان يحتاج لحد او ان هو يعتمد على مامته. كفايه ان هو راجل وبيقدر يعتمد على نفسه وقد مسؤوليه نفسه، كمان كان شايل مع مامته واخته كمان اللي كانت بتدرس، يعني مكافح ايه اللي يعيبه. قال لي خلاص يا بنتي يجيب اهله ويجي يكلمني. قلت له هو يتيم اب بس مامته موجوده وليه اختين بنات. لقيت احمد قال لي لما كلمته قلت له اهلي الحمد لله وافقوا، قام جايب مامته وقام جايب خاله وقام جايب عمه وجايب اخته الصغيره، وجه فعلا شافونا وشافوا عيلتي وشافوا اهلي واتكلم معاهم، والحمد لله بابا وافق بيه ووقف كمان جنبه. تخيلوا بابا قال له ايه؟ قال له يا احمد انا سمعت ان انت شاب مكافح وشاب قد المسؤوليه وراجل بمعنى الكلمه، وانا مش هضغط عليك يا ابني، انا مش عايز منك شبكه، انا هاخد بس منك دبله وخاتم اللي هي رباط لبنتي، وبنتي هجيب لها غشتين دهب في ايدها وهي عندها سلسله كويسه كنت انا جايبها لها هديه. كل اللي انا عايزه ان انت تجتهد وتتجدعن وتشتغل. قال له انا بشتغل يا عمي والله في كل حاجه، بشتغل في السباكه والكهرباء والدهاره والتخفيق، اكيد يا حكيت لك عني كل حاجه، وحاليا شغال مع دكتور باخد مبلغ محترم يساعد في المصاريف. قال لي خلاص انت كل ما عليك، انت عندك شقه؟ قال لي اي بابا سايب لنا الحمد لله بيت دورين، ماما قاعده في دور والدور التاني مبني بس على الاحمر عايز يتشطب. قال له خلاص انا هديك مهله سنه او سنه ونص خطوبه تعمل شقتك تشطبها، ومش عايز منك مواسم ومش عايز منك هدايا ومش عايز منك اي حاجه، كل اللي انا عايزه منك ان انت تشتغل على شقتك وتفرشها، ودهب وشبكه وكلام من ده انا مش عايزه، انا بشتري منك راجل. فوجئت ان احمد ما شاء الله يعني تبارك الله بقى ضاغط على نفسه في الشغل جدا مع الدكتور، وكان وقت الاستراحه كمان كان بيشتغل في السباكه والحاجات دي. الحمد لله اقل من 6 شهور كان يعني مشطب الشقه، و6 شهور كمان كان بيقول انا الحمد لله رب العالمين جمعت مبلغ ال3 غرف اللي مطلوبين مني. كان بابا طالب منه اوضه نوم وسفره واوضه اطفال، واحنا هنجيب الصالون وبقيه الادوات الكهربائيه والمفروشات والنجف والحاجات دي زينا، احنا سلو بلدنا كده يعني عاداتنا وتقاليدنا ان احنا نجيب مفروشات العروسه من كهرباء لمفروشات ارضيه لستاير لنجف لكل حاجه لادوات المطبخ لادوات النيش كل حاجه. يعني الراجل ما بيجيبش الا ال3 الغرف اللي هم الخشب دول والشقه. المهم احمد الحمد لله في خلال سنه كان مخلص كل حاجه، وبسم الله ما شاء الله. قال لبابا انا جهزت كل حاجه يا عمي، اديلي مهله كمان بس 6 شهور عشان نتجوز. قال له اشمعنى يا ابني 6 شهور؟ قال له بس يا عمي معلش اديلي 6 شهور او 8 شهور بكتير بس عشان خاطري. قعد ما شاء الله 8 شهور يشتغل، وكناش عارفين ايه الفكره ان هو عايز ياجل الجواز ده. حتى بابا قال له القاعه مش عايز منك تكلفه، احنا هنعملها قاعه على قدنا كده وانا اساهم فيها وهساعدك فيها، انا عليك قاعه وانت عليك المشروبات، يعني جيب الساعه. بابا وقف بصراحه جنبه وقفه كبيره قوي. يا ريت كل اب بيسمعني مش ضروري ان يصعبها على العريس، الشباب مطحون، الشباب ظروفه صعبه. فكان بابا نعم الاب ليه وليا، وقال له يا ابني انت مالكش اب بس انا زي ابوك واعتبرني ابوك من النهارده. احمد قعد 8 شهور ما كناش عارفين ايه الفكره ان هو مأجل 8 شهور الجواز. فوجئت لقيته جايب لي روشتين دهب وبقول لبابا يا عمي انا جبت لها فردتين غوايش مع الدبله والخاتم، ما انا لازم امهرها وانا الحمد لله معايا تكلفه الفرح. قال له يا ابني بس انا هساعدك. قال له والله يا عمي انا معايا تكلفه الفرح، والحمد لله فعلا قام بالفرح كامل ورضاني بوشتين دهب كمان، والحمد لله اتجوزنا من هنا وفعلا جاله التكليف الحكومي. بس الحمد لله وده بمشيئة ربنا سبحانه وتعالى ورضا ربنا علينا، جاله سفرية بره مصر يعني براتب مغري جدا. كانوا محتاجين دكتور علاج طبيعي او اخصائي علاج طبيعي في الامارات
براتب مغري جدا جدا. هو لقى الاعلان ده وراح قدم السي في بتاعه واتعمل مقابله معاهم، قبلوه فعلا. بعد ما اتجوزنا سافرنا مع بعض. لما سافرنا مع بعض الحمد لله واشتغل دكتور اخصائي في مستشفى كبيره جدا في الامارات، وانا قدمت السي في بتاعي في شركه كبيره بتاعت مقاولات. بسم الله ما شاء الله كنا بناخد مبالغ رهيبه ما شاء الله. ربنا يفتحها علينا ويفتح على كل شاب مجتهد وشابه مجتهده. الحمد لله رب العالمين. ما اقولكوش والله احنا قعدنا 3 سنين متواصلين مع بعض. بعت فيهم زياره لماما وبابا، وهو بعت زياره لمامته. ما كناش بننزل فيهم خالص، كنا بنبعت لهم زيارات في خلال ال3 سنين. الحمد لله بسم الله ما شاء الله انا وجوزي اشترينا بيت في المدينة بسم الله ما شاء الله 4 أدوار باسمه واسمه. والحمد لله بقى عندنا كمان عربية من 3 سنين، لأن كان رواتبنا بسم الله ما شاء الله عالية جدا. يعني قصة كفاح جميلة. أنا وجوزي ما نزلناش إلا لما عملنا بيت حلو بسعر كويس، وجبنا عربية على قدنا كده مستعملة، بس الحمد لله تحسن أحوالنا. والحمد لله في خلال ال3 سنين دي حاليا يعني ما شاء الله معايا بنوتة زي القمر ما شاء الله، عندها دلوقتي سنة يا دوبك بتمشي. بابا في الوقت ده قال لي ونعم الاختيار، القدر ليك، ربنا بيحبك عشان انت بنت ما شاء الله محترمه ومجتهده. ربنا عوض عليك بشاب زي القمر ومحترم جدا وابن ناس. ربنا يا بنتي يرضى عنك كمان وكمان. انا جوزي بيحب امي وابويا جدا جدا، وبالذات بابا عشان خاطر ان هو لما تقدم ما ضغطش عليه ولا كلفه باي شيء، ولا مثلا زي الاباط انا عايز وعايز وعايز. بيقول لي يا عمي انا ما شفتش في مثلك جدا، يا ريت كل اب يكون واجهة مثال لكل عريس يتقدم، ما ياخدش الموضوع كتجارة او يضغط على العريس ويخنقه اعمل ده وما تعملش ده. ده بالعكس، انا نفسي كل اب يرحم كل شاب نفسه يرتبط ببنته، ان هي موضوع جواز وسترة مش تجارة. وان يعني ان الاب يطحن العريس لدرجة ان هو جيب لها وجيب لها وجيب لها. ممكن الاتنين يكونوا بيحبوا بعض يخسروا بعض عشان خاطر الضغوط المالية، بس الحمد لله انا فعلا بابا يعني جوزي بيقول حماية ما يعني ما فيش في مثيله. بيحترموا احترام جدا وبيحبوا حب، يعني بيقولوا انت ابويا فعلا اللي ما خلفتنيش. والحمد لله ان جوزي مثال وقدوه في وسط العيله. وما شاء الله كان بالنسبه لي يعني واجهه مشرفه. وحماتي حطاها في عينيا لان بنتها الصغيره دلوقتي حاليا اتجوزت. احنا دلوقتي بنعمل لها زيارات، يعني تعتبر مقيمه معانا في الامارات، ما بتنزلش مصر الا لما بنكون نازلين اجازات. والحمد لله فعلا حما طيبه ويعتبر زي امي. وحياتنا الحمد لله اكتملت بخير. انا نفسي كل بنت وكل شاب خدوا بعض بالحلال. الحقيقه قصه كفاح جميله. عايز تحب بنته وترتبط بيها يخش البيت من بابه، والله اللي نيته خير ربنا بينصفه وبيديله خير فوق الخير كمان. طبعا دي الحمد لله كانت قصتنا النهارده. يا ريت تكون تعلمنا منها في شيء، يا ريت تكون ادت لنا طاقه حماسيه كده، يا ريت تكون عجبتكم. ما تنسوناش مع بعض كده الاشتراك في القناه. اهم حاجه الاشتراك في القناه، بالله عليكم تفعلوا الجرس، تعملوا اختيار الكل عشان يوصل لكم مننا كل فيديو جديد ننزله ان شاء الله تعالى. وكده تبقى حكايتنا خلصت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.